السلام عليكم حبايبنا، شلونكم يا احلى متابعين؟ ورجعنا وياكم بفيديو كلش حلو، فصالات كلها حلوة راقية تجنن، فصالات جلابيات رمضانيه. ان شاء الله اليوم هاي التشكيلة تعجبكم. ما عليكم الا تكملين الفيديو الاخير وتعطون حق للفيديو بضغطه لايك من يدكم الحلوة والمشاركة للفيديو حتى يوصل لكل وحده خياطة مبتدئة تحب هيجي تشكيله من الفصالات. طبعا تشكيلتنا تجنن، كلها حديثه 2024، طبعا تخبل. ما عليكم تكملون الفيديو تتقنون هاي الفصالات لان كلش بيها فيكات كلش كلش راقية. راح اترككم بحفظ الرحمن ورعاه تكملون نهاية الفيديو.